ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له فمن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وشفاع صدورنا وغوثنا وغياثنا ومغيثنا ومعيننا وقطبنا وفريدنا ونزامنا وسراجنا وأولانا وأشرفنا ونور عيننا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلماء أمته وشهداء محبته أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المسلمون يا إخوة الإسلامية يا أيها الحاضرون اسمعوا بالتوجه هذا المحفل، لأن هذا المحفل للنبي صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم، وأنا أبين حديث النبوي صلى الله عليه وسلم لك. رواه المسلم والبخاري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ذكر الأنبياء عبادة وذكر الصالحين كفارة. يا إخوة الإسلامية، هذا المحفل للمقصد، وأنا أبين اسمعوا بالتوجه. لو تنظرون هنا وهناك أو تلعبون بالأصبع والشعر قال العلماء يزول بركته.